السلام عليكم ورحمة الله، شو اخباركم؟ طيبين؟ ان شاء الله بافضل حال. راح استخدم بس اليوم شوف اللي هو هذا، وعندي سب ثاني مع الجفرة حق يعني ريحة السمك. هذا بدون جفرة راح احطه الحين هني. الحين نحط اثنين منهم داخل. طبعا يا شباب الكيس هذا لا ترمونه، ترى تحتاجونه كثير لانه ضد الماي ويتغطى من فوق. يعني انا بالنسبة لي احيانا احط فيها بطارياتي حق الكاميرا، ما اشيل الشنطة كامل حق الكاميرا. احط فيها اذا كان كبير احط فيها الباور بانك حقي مع الشواحن. يعني لها اكثر من فائدة. فنصيحة مني لا ترمونها الا اذا عندكم يعني اشياء بديلة. المهم راح نحطها الاثنين بالداخل عشان ما ابغى يكون اللي داخله كله زحمة. خليهم لين ما اوصل المكان اللي ابغاه انا وان شاء الله نصيد حاجة حلوة اليوم. المهم لا تنسونا من الاشتراك واللايك. يعطيكم الف عافية على كل من سوالي تعليق ولايك وديش لايك حتى. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ما شاء الله السحب يردك لورا اليوم مو لقدام. مسك الحمد لله. وش بيدفن؟ ضلعه فك. الحمد لله. ايوه مسك مسكت. لا هذه سوري. صباح الخير. يلا طلع على طول. طلع الماي. طبعا استخدمت هذه اللي هو ام ربيان. توكلنا على الله. مسكت. ايوه يعجبني جنونها يوم امسكها. وشوف لازم امشي واسد على السنارة لانه الموج يسحبني لورا. بس والله وانا قلت 100% وهايط. لا والله بس الحمد لله ما شاء الله. شوف حجمك ما شاء الله. اليوم السبت عندي ما شاء الله سوي شغل ورا بعض. ترى خلك ويا اخوك الشعري. بهذا الطعم.
طبعا راح اغيره. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. اليوم صيد ومغامرات وامواج وكل شيء تباه. خليه هني عشان الماي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. استخدم هذا الشف، توكلنا على الله. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله راح اسوي لكم حلقه الشفت على الشاطئ. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الحين دور شفت الروبيان، توكلنا على الله. ما شاء الله كيف لونه. والحين راح استخدم الشفت هذا. ونقول هذه نهاية الحلقة. شباب الكنترول حق الاتجاهات انقطع علي الواير من داخل، وقفت على جنب ما في فايدة، ما عرفت اصلحه لان الواير داخل ويبغاك تطلعه فوق البحر، يعني تعرفون الامواج تحركه بهذا الشكل. المهم جينا بدري وطالعين بدري وشفتوا اللي اصطدنا. ما شاء الله اليوم لافت فيه سمك، يبين انه فيه سمك وايد، لكن الحمد لله على كل حال. والحين انا طريقي على المينا صلحها هناك، بعد ما اصلحها اتوكل على البيت. المهم لا تنسون اللايك والاشتراك، واشوفكم على الف خير ان شاء الله. يعطيكم العافيه.